السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بألف صحة والهنا، ان شاء الله تكونوا ديما مهنيين ديما لاباس. اليوم راح نديرو تحلية خفيفة رائعة. واش لازم لي؟ لازم لي عندي هنا ريتله تاع الحليب، عندي زوج flan نواره choco، عندي chocolat à tartiner، مغرفه تاع اكل مايزينا معمره مليح، وعندي مغرفه تاع ماكله كاكاو، ومغرفه تاع ماكله معمره سكر. ملعقة تاع كاكاو، ملعقة تاع النشا. انا اللي في عوض ندير سكر ندير ملعقة كبيرة تاع تويسكو. نخلطهم مليح، نحطهم فوق النار حتى يغلاو. هاي بعد ما غلا نزيد له ما chocolat. Voilà، خلط جيدا هكذا. ندير لهم ال gâteau biscuit هنايا، هاوليك des biscuits. نفرغ المزيج ديالي، بسم الله. طيب بنان شرائح ونحطهم هنا. الخليط كامل le tout هكا، ونخليه يبرد مليح. هاي ليك انا زدت واحدة اخرى vanille، وبعد ما تبرد لي الكريمة شوفوا هاي بردت، نزيد نسكب هذا ال vanille من الفوق هكذا. نديرو طبقه ثانية تاع الفانيلا، نفس الشيء خدميها كيما الطبقة الاولى اللي en chocolat. وشنو هذه؟ درت لها شوكولا بيضاء، ودرت لها شوية colorant اصفر هاني، ودرت مغرفه تاع ماكله مايزينا ماشي معمره مليح. درت نص ريتله هنا، ما درتش ريتله، درت نص ريتله. درت وحده تاع la vanille، ودرت لها مغرفه تاع اكل مايزينا، ودرت لها شوية colorant تاع الصفر و chocolat blanc. هاي ليك، ودرتها على النار حتى غلالي. نعاود نخليها تجمد هكا ونحطوها في الفريجيدير تبرد لنا مليح.